Bonjour, donc encore une fois facile, هاد المرة في un examen ديال la comptabilité analytique. Vous allez le retrouver dans la description. Donc, l'examen il est composé de deux parties. La première partie, les coûts complets. La deuxième partie, les coûts partiels. Donc, l'examen, je vous la société Alpha est une entreprise spécialisée dans la production et de la commercialisation des vêtements destinés à l'export. Pour le mois de février, la comptabilité générale nous donne les informations suivantes. Donc déjà, on va les donner. Achat de matières premières. Donc, quantité prix unitaire, ما فيها باس تكتب وحدها le total باش ما ترجعوش تحسبوا من بعد. Production du mois. يعني chaque unité produite consomme. Donc, شي كم ما فيه باس تعودوا تكتبوا هنايا sous forme de données chiffrées. La première question اش كتقول لك؟ كتقول لك اسيدي عمر لي الطابل. يعني كمل لي la répartition secondaire. Donc, الطابلو هنا ديجا عاود رسمتو هنايا. دونك الطابلو ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير كيفاش كيكون؟ الطابلو ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير هنا في هاد ليكزامان عطاوه ليك، دونك سهلوا ليك الخدمه، مي في الاغلبيه ديال لي زيكزام ما كيعطيوش، دونك خاصك انت تعرف كيفاش ترسمو. كدير هنايا لي سونطر كاملين، كتبدا بلي سونطر اوكسيليير هما الاولين، هما اللي عطاونا هنايا في ليكزام. دونك لي سونطر اوكسيليير كديرهم من الاولين، من بعد كدير لي سونطر برينسيبال. كتجي هنا كدير لا ريبارتيسيون بريمير. دونك سي ان بو لا reproduction ديال هادشي اللي كاين هنايا. دونك غنعاودو نكتبو لي شيفر ديال لا ريبارتيسيون بريمير. هنا كاين 4600 3500 هنا هي كاين 6000 5000 بي 4500. دونك اش كدير؟ كتجي هنا في هاد لي دو كاز كتعاود تكتب هاد لي سونطر اوكسيليير، يعني لي ميم كتعاودو هنا. يعني عندنا سونطر administration centre entretien. كتجي ديما في الكاز الاخرى كدير répartition secondaire. Bien, donc déjà هو عندك دابا الطابلو فيه كاع لي زيليمون. هاد لا ريبارتيسيون سيكوندير كتجي بلا ما تفكر كدير هنا 0 2 0. حدي من لي سونطر اوكسيليير في لا ريبارتيسيون سيكوندير كيتخو كاملين بسيت لي سونطر برينسيبال. مزيان. دونك الخدمه ديالنا شنو هي؟ الخدمه ديالنا هي هاد لي دو فالور خاصهم يتريبارتيسيو على هاد لي 3 سونطر برينسيبال على حساب بيان سور هاد لي كلي دو ريبارتيسيون. يعني ما غاديش نديرو ديك الخدمه غير من راسنا. دونك هنايا qu'est-ce qu'on trouve في l'examen? On trouve maintenant partition par réciprocité fait les deux centres auxiliaires. Donc 10%, 10%. كيفاش غنحلوا هذا المشكل؟ اجيو معايا. دونك حنا في المشكل ديال لا ريبارتيسيون بار ريسيبروسيتي. الحل ديال هذا المشكل اشنو كنديرو؟ كنجيو هنايا كنسميو هذا اكس. دونك ميم شوز غنديروها حتى هنا. انتروتيان غنسميوه ايكغيك في لي كاز بجوج. كنجيو لتحت كندير واحد موقوف اكس ايكال ايكغيك ايكال. دونك اكس اش كيساوي؟ اكس كيساوي لا فالور ديالو، يعني 3600 بلوس هنايا اش كتبين لينا 10% ديال لونتروتيان، يعني بلوس 10% من Y. Même chose في Y, يعني 3500 plus clé de répartition هي 10% ديال اش ديال X. هنايا غنخرجو من لا كونطابيليتي اناليتيك وغنديرو واحد شويه الماط. دونك اش غادي نلقى؟ هادشي اش كيخرج لينا؟ X égale 4600 plus 10% ديال اش؟ ديال هادشي اللي هو Y. دونك 3500 بلوس 10% ديال X. دونك نشوف هنا ولات عندنا معادلة من الدرجة الأولى اللي فيها مجهول هو X. يعني غنمشيو داكشي ديال إعدادي 4600 بلوس 10% هنايا غنشروها غتجينا
0,1 fois 3500 plus 10% عاوتاني يعني غادينا 0,1 fois 0,1 fois دونك هاد فوا غادي نديروها نخليها بحال هكاك فوا اكس دونك 0,1 هي 10%. Les gens qui sont nuls en maths. دونك اش غادي نديرو 4600 غادي نضربو هادي جينا 4600 calculatrice donc 0,1 fois 3500 غتخرج لينا 50 0,1 fois 0,1 هي 0,01 بلا ما نديروها في calculatrice x هنا x bien sûr دونك كتولي عندنا غنديو لي زيكس اللي جا الاخرى غتولي عندنا x moins 0,01 x égal نجمعو هاد الجوج تجينا 4600 plus 4950 هادي ملي غادي نعملوها شنو غتجينا x 1 moins 0,01 égal 4950 donc من هادشي x égale 4950 1 moins 0,01 pour la calculatrice 4950 sur 1 moins 0,01 il est 5. Donc voilà, déjà ولا عندنا x شحال كتساوي غتبقى لينا y ها هي ديجا عندنا هنايا هي 3500 plus 10% ديال x ديجا لقيناه دونك 3500 plus 0,1 fois 5000 نجيو نضربو ديك 5000 اللي خرجت لينا 0,1 تخرج لنا 500 بيان سور بلس 3500 غتخرج لنا 4000 دونك y égal 4000 دونك فوالا حنا ولا عندنا لي دو فالور كنجيو بيان سور كنديروهم هنا دونك هنا شحال غتجينا 5000 هنايا بيان سور يا غير وهنايا غتجينا 4000 بيان سور كنديرو هنا مو دابا الخدمه سهلت غنشدو هادو اون فا لي ريبارتير هنايا بهاد لي كلي دو ريبارتيسيون دونك غادي نعاود نكتبهم هنايا صغار عندنا هنايا 30% 30% 30% ce qui fait غنديرو 5000 fois 0,3 غتجينا 1500 فيهم 3 donc c'est bien pour premier centre deuxième centre même chose عندنا هنايا 10% هنايا 40 وهنايا 4 donc غنكملو بلا ميم فاصون مع هادي 4000 donc 4000 fois 0,1 il y a 400 bien sûr fois 0,4 جينا 1600 بما هنا جاي 0,4 يعني بما نعاودو نحسبو دونك فوالا درنا لا ريبارتيسيون ديال هادو هنا بقالنا نديرو الطوطال ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير الطوطال ديال لا ريبارتيسيون سيكوندير كنجمعوهم بثلاثة كتحط هنايا 3 كتحط هنا لا ميم شوز دونك يلا 6000 plus 1500 plus 400 égale 7900 encore une fois 5000 1500 1600 8100 1500 plus 1500 1600 7900
600. Donc voilà pour la répartition secondaire. C'est tout. Prenons la question où on va compléter le tableau. Le tableau n'est pas couvert. Donc bien sûr, compléter le tableau, ما غاديش تقتصر غير على la répartition secondaire. زادك هو هنايا les unités d'œuvre, nombre d'unités d'œuvre, nature ou le coût. Donc ça y est, l'astuce ديالها سهله. Premièrement, كنشوفوا nombre ديال l'unité d'œuvre. انا هنا ديجا معمرهم. دونك كنقول لكم هادو منين جبتهم. L'unité d'œuvre الاولى ديال لاشا قال لك 1 كيلوغرام acheté. هنايا في لي دوني شوف قال لك هاد le mois de février درنا achat ديال 3950 كيلوغرام. يعني l'achat هنايا l'unité le nombre هي 3950. L'atelier de production heure de la main d'œuvre. يعني في لي دوني عاوتاني شحال 60 heures. 50 dirhams l'unité مازال ما غنشوفوش دابا مي المهم 60 heures. يعني هي 60 heures. هنايا لا ديستريبيسيون قال لك كتمشي unité vendue. يعني عاوتاني هنايا vente du mois 1140. يعني vente du mois 1140. شوف هنايا كتب لك نورمالمون هاد الان انا اللي درتها في لي دوني كتب لك كيلوغرام دو لا ماتيير بروميير اشتي اور دو لا مان دوف. يعني كيلوغرام يعني راه 1 كيلوغرام. اور يعني 1 اور. unité يعني 1 unité vendue. يعني هنايا on va reproduire داكشي اللي كاين في الطابلو. nature هنايا premièrement première remarque. ملي كندخلو نهضرو في لا في l'unité d'œuvre les centres auxiliaires كنساوهم ما كندويش عليهم. donc je vais les barrer. ما كايناش unité d'œuvre في les centres auxiliaires. unité d'œuvre تقدر دير طابلو بوحدو يعني تعاود دير هاد الثلاثه هنايا في طابلو بوحدهم تعاود دير معاهم غير هادو بوحدهم تقدر ديرو مع طابلو ديال لا ريبارتيسيون اوكسيليير. انايا بيرسونيلمون جو بريفير مع طابلو ديال لا ريبارتيسيون اوكسيليير حيت كيبقى داكشي غادي منظم وكيبقى غادي بان سول طابلو يعني داكشي غادي متسلسل. دونك هنايا قلنا لا ناتور 1 كيلوغرام شتي هنايا 1 heure ديال لا مان دوفر هنا اون unité vendue. يعني ديما لا ناتور كتكون كتبه ما كتكونش سي با دي شيفر. لو نومبر دونيتي دوفر قلنا هنايا لقيناه 3950 من لي دوني توجور. يعني ديما هادوك لي نومبر دونيتي دوفر كيكونوا معطيين في لي دوني. هنا 60 وهنا 1140 غالبا. دونك وصلنا لهنايا لو كو ديال لونيتي دوفر. لو كو ديال لونيتي دوفر هنا فين قلت لكم مزيانه هاد لو طابلو اللي كيكون غادي دو فاصون متسلسله. يعني لو كو ديال لونيتي دوفر اشنو كندير كنقسمو répartition secondaire على لو نومبر répartition secondaire على لو نومبر répartition secondaire على لو نومبر. يعني بحال غنديرو هذا sur هذا sur دونك اش بقى لينا غير حسابه. دونك صافي 7900 sur 3950 qui est égal à 2. يعني غنجيو هنايا غنكتبو جوج عاوتاني 1100 sur 60 هنايا 7100 على 1140 هي 6,66. Donc voilà le tableau des unités d'œuvre, la nature, les nombres, je vais vous les donner, ou le coût, en divisant la répartition secondaire à le nombre d'unités d'œuvre.